اخوتي، كيما شفتوا داك ال plat كامل، براد اتاي بالتنقيه ديالو، بالحوت، 2.5 كيلو 170 درهم. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد المرة نجايو ان شاء الله غادي نوريكم بين تشريو الحوت ونخام عليكم رخيص، احسن ما تمشيو لل restaurant. كتشريو داكشي اللي بغيتو وبالذوق اللي عجبكم. غندخلوا السوق ان شاء الله ونشاركوا معكم هادشي. السلام عليكم، مزيان؟ مزيان. كتكون موجودة تلقاها هنا، تلقاها هنا. لا، شحال تما كاع السكي؟ شحال من حبه كاع؟ لا. هذا اللي فطرت به انا شبعت. لا، هذاك بوقرونس، ها السردين هذا اللي ركبته. هذا. هذاك بوقرونس، ها السردين تعرف كي داير الماكله، والله ما تشبع. لا شوف، لا ما شفت. السردين دابا ولا فوق غير الدين. السردين شحال هذا؟ 30. السردين تاع ديال كانوا ندوروا عليه ب 5000. هذا جا واحد 10 كرات كمل بكري. باش لينا واحد 2.5 كيلو. عطينا هاد الدري كنبداو باش نمشيو نديوها فين غادي نطيبوها، وغادي نشاركو معكم المرة. احنا تقدمنا المسائل ديالنا هنا، 2.5 كيلو جاتنا 130 درهم، زائد تقشار سيدي الشرب 100 درهم. غادي نمشيو ان شاء الله نديوه فين تاب يوجد ونشاركو معكم بطبيعة الحال الطعم ديالو. احنا غادي نشويو السردين ديالنا، كيلو عطانا جوج ديال الشوايات. غادي نشوفو ها هما. هاد الدري كيقاد المسائل باش لا الصحة. اللهم بارك، الله يعطيك الخير، شكرا. الله يعطيك الخير. احسن ما يقدر تضربو انت بوحدك، تشري داكشي اللي يعجبك، تذوق داكشي اللي بغيت وداكشي طرا. اللهم بارك. 2.5 كيلو نقام عليك 140 درهم. السردين داير 30 درهم الكيلو. بصح السردين جديد واعر، ها كما كتشوف. احسن ما غادي تمشي هاد راس الماء ولا السعيديه ولا غادي تخرج بواحد الثمن اللي باهظ بزاف كاع، تخرج بعد 600 درهم ولا 500 درهم هكا تالية. بصمة بصمة شوية كبير، يعني ما طاب ديك شوية. بصمة كيخص يكون شوية صغير. اليوم سردين واعر بزاف. ها هي واحد الصورة غنشاركو معكم الطعم ديالها كيفاش داير. اللهم بارك. واعرة واعرة خويا. الصوص هاد الناس هادو الله يعرفو تيبو صراحة، الشهادة ديال الله. خدنا المرة مازال ما شاركناش معكم. اللهم بارك. الطياب عندهم صراحة واعر واعر. غادي نوريكم بالضبط فين كيطيبوا هادشي. ها هي. نضيفوا لها شوية الليم. الحمد لله 150 درهم ولا 140 درهم انتظار السنة ديال 2 كيلو ونص. اللهم بارك. باتاي ديالها. اخوتي كيما شفتوا داك ال plat كامل بالرداتاي بالتنقيه ديالو بالحوت 2 كيلو ونص 170 درهم. راه مستحيل كاع تاكلوا في شي بلاصة اخرى. خليو لي في ال commentaire كيفاش جاكم الثمن، كيفاش جاكم داكشي. صراحة مزيان واعر. البلاصة بالضبط فين كاين هذا السيد اللي كيطيب والسوق غادي نخليكم في هذا الفيديو هنايا. كنت درت واحد الفيديو قبل كيوضح المكان ديال هذا السوق والسيد اللي كيطيب بالضبط، غتلقاوه في هذا الفيديو هذا اللي حدا. ان شاء الله كل مرة غادي نبين لكم منطقة جديدة وبلاصه جديدة فين تقدروا تاكلوا. شكرا بزاف الاصدقاء على التفاعل اللي فات، شكرا على الزيد من 500 like، الزيد من 200 commentaire، شكرا بزاف. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.